قناة الجزيرة عملت فيلم وثائقي الأسبوع ده اسمه في 7 سنين. الفيلم المفروض إن هو بيتكلم عن شباب حصلت لهم صدمات في ال7 سنين اللي بعد الثورة خلتهم يعني يغيروا أفكارهم وكده، فمنهم اللي اتجه للإلحاد ومنهم اللي اتجه للعمل المسلح. الفيلم الحقيقة عمل حالة كده، فتلاقي ناس بتمدح فيه يقول لك ده كشف المستور، وناس بتذم فيه لدرجة يا مؤمن إنهم كفروا اللي أنتجوه. وبما إن الفيلم عليه اللوجو بتاع الجزيرة اللي إحنا ساعات بنظهر على شاشاتها وبنقول للناس دي قناة كل الآراء وبننصحهم يشوفوها ويتفرجوا عليها، يبقى احنا اولى الناس اللي نقف ونقول رأينا في فيلمهم قبل اي حد، مش كده ولا ايه؟ فيلا بينا يلا بينا. الفيلم ده يا مؤمن من انتاج قناة الجزيرة، واللي اعده وقدمه للناس الصحفي محمد ماهر عقل. ومحمد اصلا اللي ما يعرفوش من اسرة متدينة، والده الشيخ ماهر عقل عليه رحمة الله، وانا اللي اعرفه عنه الحقيقة ان هو شاب محترم وعلى خلق. محمد شاف ان في تطرف معين بدأ يظهر في مجتمعنا، فحب يتكلم عنه بشكل وثائقي درامي يعني حبتين. التطرف ده من وجهة نظره هو الالحاد من ناحية والعمل المسلح من ناحية تانية، فجاب عينة من الشباب اللي اتجهوا للالحاد. الشاب ده مثلا اللي بيقول انه في مرحلة شك مش متأكد فيه بوجود إله ولا لا، والبنت دي كمان برضو اللي قالت بكل صراحة في الفيلم أنا كافر. أيوة أنا كافر. والشاب ده كمان اللي خرج من قلب المساجد على الخمارات زي ما هو موجود في الفيديو. والبنت دي كمان اللي قلعت النقاب وبعديه الحجاب وانكرت بعدها وجود الاله من اساسه. والراجل جاب كمان عينة من الطرف الاخر اللي اتجهوا للعمل المسلح، زي الشاب ده اللي شاف صاحبه ميت قدام عينه، والشاب ده كمان اللي اتعذب واتكهرب في امن الدولة، والشاب ده كمان اللي اخذ القرار بعد المذابح اللي شافها حصلت في مصر بعد الانقلاب. فاحنا بقى هنفترض حسن النية في انتاج العمل ده، لكن ده ما يمنعش طبعا انه كان مليان اخطاء، وبما انه اتعرض على السوشيال ميديا يبقى النقد بتاعه برضه على السوشيال ميديا. اول غلطة يا مؤمن في الفيلم انه قدم الطرفين دول كظاهرتين عكس بعض، وان الدين ده لو في النص مثلا هنفترض انه هنا كده، يبقى الاتنين دول متطرفين عنه، طرف في اقصى اليمين بسلاحه وطرف في اقصى اليسار بالحاده. ودي اهم واخطر نقطة من وجهة نظري. الملحد ده تطرف عن الدين، محدش يقدر يقول لك حاجة، حتى الملحد نفسه هيعترف بده، والبنت لسه قايلها لكم اهي بكل صراحة أنا كافر. اللي هو عادي يعني. لكن المسلح ده ما تطرفش عن الدين يا فندم، ده تطرف عن الدولة. خد بالك من الفرق ده خطير جدا. هو خرج عن منظومة القوانين والأعراف اللي معمول بيها في البلد، اللي هي بتقول محدش يمسك سلاح، لكن ما خرجش عن منظومة الدين اللي أقر الجهاد ودفع الصائل. وإلا هنعمل إيه في آيات الجهاد اللي موجودة عندنا؟ هنستعر منها وننكرها؟ أوبا عبد الله بقى إرهاب يا جدعان ولا إيه؟ بص يا نجم، هو لو شال السلاح ده وراح قتل بيه أبرياء فدي قصة تانية خالص، وربك بيقول أنه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكأنما قتل الناس جميعا. خد بالك، من قتل نفس، مش من قتل مؤمنا، لا نفس. يعني لو قتل مسيحي بريء، لو قتل يهودي بريء، لو قتل بوذي بريء، فاصحاب المظالم عند ربك سواء. لكن نوحي للناس انه على نفس الخط والطرف الاخر من الالحاد اللي هو بره الدين، يبقى لما تقوم حرب ونقول للناس تعالوا في جهاد في سبيل الله، يقول لك لا يا عم ده تطرف، انتوا لسه قايلين لنا تطرف السنه اللي فاتت. وحصلت قبل كده في السعوديه في السبعينات لما الدوله نفسها دعت للجهاد في افغانستان، وكانت بتلم تبرعات بالملايين وتبعتها لهم هناك. يبقى اذا ده اسمه خروج عن الدوله مش خروج عن الدين. وده مش كلامي على فكره، ده الازهر نفسه لما طلبوا منه فتوى لتكفير داعش، الازهر رفض يطلع الفتوى، وكانت خناقه كبيره قوي ساعتها من 2-3 تقريبا. وعلى فكره بالمناسبه امريكا لما قعدت تقول طالبان متطرفين وارهابيين وتكفيريين، وبعد 17 سنه طحن ما خدتش فيهم منهم لا حق ولا باطل، فالنهارده قاعدين معاهم في مفاوضات. المفاوضات دي طالبان حاطه رجل على رجل وبتقول لامريكا دي عجباني ودي مش عجباني. والله. وبعدين لو جينا للناحيه الفنيه بقى، فانا عايزكم تتمشوا كده تروحوا تشوفوا اللقطه دي، وانا هستناكم هنا على ما ترجعوا. أول ما خرجت من المنطقة بقى اللي أنا ساكنة فيها حسيت إن أنا منطلقة تماما، هنا مفيش حد يعرفني. فطلعت فضلت ماشية بقى، أنا ماشية في الشارع مش عايزة أركب مواصلات، أنا عايزة أفضل ماشية في الشارع. طلعت على الكورنيش فالهوا كان بيطير شعري. أنا ما حسيتش الشعور ده من زمان قوي. دي كانت أسعد لحظة في حياتي على الإطلاق. الراجل جاب البنت بعد ما قلعت الحجاب وهي واقفه على كورنيش النيل، وبتقول ان الهوا لما طير شعرها ساعتها كانت دي اسعد لحظات حياتها. وبس يا مؤمن، وسكت بدون اي تعقيب ومن غير ما يجيب راي عالم دين مثلا او يدينا اشاره منه هو رافض او موافق. يبقى اذا هنا العمل ناقص، فين التوازن؟ وده اللي خلى البعض يتهمك ويقول انك بتتبنى فكره البنت وبتروج لها. ده المخرج كمان مشغل لنا مزيكا قمه في الرومانسيه مع السلو موشن بقى، اللي هو الله ايه الجمال ده، ايه الحلاوه دي،
فيه ده انا شاب زيك اهو يا راجل واقتنعت وكنت عايز اقلع الحجاب انا كمان. ده المخرج برضه في لقطه تانية جايب البنت بعد ما قلعت الحجاب. في اللقطه دي كانت البنت نازله من بيتها. لا روحوا شوفوها وتعالوا. وقفت في مدخل البيت، انا خايفه اخرج الشارع، الناس طب هيشوفوني هيقولوا لي حاجه، هيبصوا عليا. فضلت افكر في حاجات كتير قوي. انتوا اخدتوا بالكم وهو جايبها خارجه من العتمه ورايحه الناحيه فيها اضاءه قويه، اللي هو البنت خارجه من الظلمات الى النور يا جماعه. الظلمات دي خد بالك اللي اتقلع فيها الحجاب من شويه، والنور ده اللي احنا خارجين له دلوقتي بشعرنا وماسكارتنا وروجنا وايرلايلا البتاع اللي بيتحط هنا. وعلى فكره الناس اللي درست اعلام واخراج فاهمين الكلام اللي بقوله ده كويس، وعارفين تاثيره تمام في اللاوعي بتاع المشاهد. فتلاقي نفسك قاعد بتتفرج وعاوز تزقها كده وتقول لها يلا اخرجي بقى، انت مستنيه ايه؟ ما تخرجي بقى يا شيخ. واول ما تخرج الله اكبر الله اكبر. الاخراج محدش يستهون بيه، ده ياما خلانا نتعاطف مع الجاني ونتهم المجني عليه. والافلام والمسلسلات بتاعتنا موجوده وخير شاهد ودليل. ثم ايه معنى ان المخرج يصور مع البنت الملحده في اوضه نومها؟ لحظات صمت كده يا جماعه تخليكم تتاملوها وانتوا عارفين بخلفيتكم المسبقه ان هي كانت منتقبه. والكلام ده طبعا مع اجواء اوضه نومها وقرب الكاميرا من ملامحها، الحلق اللي في مناخيرها، وحضنها للمخده مع المزيكا الرومانسيه اللي هي تفاصيل بتخلي فيه ارتباط وموده وقرب وكلوز من الشخصيه قوي. مستحيل مع كل ده حضرتك تاخد موقف منها، بل بتدفعك دفع للتعاطف معاها. وده بقى بالعكس لما جيت اتكلم مع المسلحين. مسافات بعيدة وأقنعة مخيفة وأسلحة مرعبة مع حكايات تعذيب وقتل وأهوال وشوية مزيكا أكشن كده وحركات. ده فعلا من الناحية الفنية مناسب للحالة بتاعت المسلحين، مش هقولك أفوار. لكن اللي حصل مع الحالات بتاعت الملحدين كان لذيذ وطعم بشكل ملفت قوي. اللي هو إيه يا جدعان، ما الدنيا جميلة وحلوة اهي. ثم ليه تحديدا اختيار أمثلة من شباب كلهم كانوا جوه التيار الإسلامي؟ ليه نختار محجبة ومنتقبة وواحد من الإخوان وكان اسمه كمان حسن البنا واتنين تلاتة تانيين من نفس التيار؟ إيه الرسالة يعني؟ فيروح حاطط لك شاب مسيحي في اخر لقطه من الفيلم اللي هو 80% من المشاهدين مش بيوصلوا لها اساسا بعد ساعه بحالها من المرمطه في الاسلاميين. اللي هو احنا اهو يا جماعه جايبين كل الاطياف، مالكوش حجه بقى. هي مصر ما فيهاش غير التيار الاسلامي بس هو اللي اتعرض للظلم والتغيرات الفكريه؟ ما في ضباط شرطه وجيش يا اخي انضموا للمسلحين في سينا ضد السيسي وعصابته، وفي كمان من اللي محسوبين علينا مثقفين وثورجيه تحولوا لمؤيدين للنظام وبيسبحوا بحمده ليل نهار. تحولات فكريه دي ولا مش تحولات فكريه؟ ده بجانب ان الغالبيه او المعظم انهم ما زالوا لسه على مبدأهم ولا اتغيروا ولا غيروا مواقفهم. وليه روح الاحباط دي اللي مبثها في الناس بعينه مختاره مش عينه عشوائيه؟ الظاهره موجوده ما انكرش، بس في المقابل برضو عندك ظاهره زي ظاهره مرات البلتاجي اللي حياتها اتدمرت وزوجها واخد اعدام وبنتها قتلوها المجرمين وابنها كمان اتحبس، وما زالت هي ومئات الالاف زيها ربنا يثبتهم ويصبر قلوبهم. اما اللي يلحد عشان موقف سياسي او صدمه في مشايخ او يأس او غيره فان تكفروا انتم ومن في الارض جميعا فإن الله لغني حميد. انا عارف ان محمد حب يعمل عمل كويس واجتهد فيه جدا، وده كان واضح جدا في الفيلم ومش بزايد عليه والله، بس للاسف في الاخر الطبخه طلعت مش موفقه بالمره. الفيلم في مجمله مش هبالغ واقول انه دعوه صريحه للالحاد زي ما بعضهم بيقول، لكنه بيلمع السكه دي وبيلونها ويرسمها وبيقرب المسافات بيننا وبينها. والجزيره زي ما عرفناها كصوت للشعوب، فواجب علينا اننا لما نلاقي اتجاه مش تمام ان احنا نكون اول الناصحين، وبرضه برفق واعتدال ولين. ويا رب بقى نلاقي حد هناك يسمعنا ويكون من المنتصحين. بس كده، سلام عليكم. عسكرونا وعسكروا نيمونا اليوم بحاله سهرونا الليل بطوله قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له عسكرينا مسكينوا له عسكرونا وعسكروا نيمونا اليوم بحاله سهرونا الليل بطوله قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له.